العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. آمين. اللهم اغفر لي ذنوبي وخطاياي كلها. اللهم انعشنا واجبرنا واهدنا لصالح الاعمال والاخلاق. آمين. انه لا يهدي لصالحها ولا يصرف سيئها الا انت. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. آمين. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولعشائرنا ولقبائلنا ولجيراننا ولمن أحب وأحسن إلينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا